الجواب أخوتي أخواتي ليس منا، ليس من حقي الآن أن أجيب وأفتري وأختلق الكلام لأهواء ولعصبيات ولبغضاء ولخلفيات مسبقة أفرضها على الشخصية، لا. والآن أي شخصية سنية، أي سني، أي مواطن سني تم التغرير به وتم التلاعب بعقله وخبط هذه مع هذه، أقول له يا أخي العزيز، أنت عندك الآن صحيح البخاري، هذا صحيح البخاري عندك مصدر ومرجع، وإحنا تناقشنا في هذا الكتاب هل يكون مصدرا أو مرجعا أو لا يكون، هذا موضوع آخر. هذا البخاري كمصدر كمرجعية للحديث، هذا في صحيح البخاري. هذه الطبعة التي عندنا هي طبعة دار الكتب العلمية، الطبعة 12 بتحقيق محمود حسن نصار، المحقق نصار، في باب مسح الغبار عن الناس في السبيل، ورقم الحديث 2812. البخاري يروي البخاري عن النبي في رقم الحديث 2812 يقول: فقال: كنا ننقل لبن المسجد لبنة، وكان عمار ينقل لبنتين، فمر به النبي صلى الله عليه وآله وسلم ومسح. طبعا أنا أقول وآله وسلم، البخاري لا يصلي على النبي بالصلاة الكاملة كما علمنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ومسح عن رأسه الغبار، أي النبي مسح عن رأس عمار الغبار وقال: ويح عمار تقتله الفئة الباغية، عمار يدعوهم إلى الله ويدعونه إلى النار، عمار يدعوهم إلى الله ويدعونه إلى النار، عمار تقتله الفئة الباغية وهذه الفئة الباغية تدعوه إلى النار. إذن البخاري في صحيحه حدثنا عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لكل شخص سني، لكل شخص سلفي، لكل شخص صوفي، أشعري، ماتريدي، معتزلي، أي واحد مهما كان، إباضي، أي شخص، النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما في البخاري بين لنا أن معاوية بن أبي سفيان على المستوى الشخصي، على المستوى الديني موالاته والاعتقاد به كشخصية دينية مقدسة، كشخصية إسلامية مقدسة، ومصدر للحديث ونموذج إسلامي وقدوة إسلامية كصحابي. يقول لنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما في البخاري: هذا فعل خاطئ، هذا فعل غير صحيح، لأن معاوية من الفئة الباغية التي تقتل عمار. صفة هذه الفئة، هذه مسألة عمار كاشفة، صفة هذه الفئة أنها، فعل هذه الفئة صفتها أنها تدعو إلى النار. أغتنم الفرصة هنا لنقرأ معا هذا الكلام المهم لأستاذنا المرجع المهندس. يقول: معاوية من الأئمة، لكن إمام جعلناهم أئمة يدعون إلى النار. أولا يستدل به أولا البخاري، كما نقلنا لكم من كتاب البخاري أن البخاري قال لنا، ثبت لنا أن معاوية إمام ضلالة يدعو إلى النار. فالحديث عن الجانب الديني والتقديس الديني هذا غير صحيح، لا في جانب الولاء والبراء، وعلى الجانب السياسي هذا موضوع آخر. إذن هو بنص البخاري المقدس جدا والمرجعية الأولى في الحديث عند السنة والسلفية، ثبت لنا أن معاوية الباغي إمام ضلالة يدعو إلى النار، وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وفي آية أخرى: يوم ندعو كل أناس بإمامهم ومن كان في، إلى أن يقول الآية: ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. في حديث البخاري عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: عمار تقتله الفئة الباغية، وذكرنا لكم نص الحديث. أيضا في البخاري
قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: عمار تقتله الفئة الباغية. عمار يدعوهم إلى الله، يدعوهم عمار إلى الله، ويدعونه مجموعهم كفئة يدعونه إلى النار. وهذا الحديث موجود ذكرناه في البخاري في باب التعاون في بناء المسجد، وكتاب الجهاد والسير باب مسح الغبار على الناس في السبيل. قال محقق الكتاب الدكتور مصطفى البغا أو البغا: ويح عمار، ويح عمار تقتله الفئة الباغية. ويح كلمة ترحم. الفئة الباغية هي الجماعة التي خرجت عن طاعة الإمام العادل. خامسا: لا خلاف في أن قاتل عمار رضي الله عنه شخص واحد، بينما الوحي النبوي والنبوءة النبوية تتحدث عن الفئة تقتله الفئة الباغية، وليس الشخص الواحد باغي. الفئة الباغية تقتله الفئة الباغية، أي المجموع والجماعة والفرقة والطائفة، وهو معنى يتوافق مع القرآن في استخدام وصف الطائفة في التقاتل بين طائفتين. قال سبحانه وتعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فاصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما. طائفة، لفظ الطائفة المجموعة من الناس وليس شخص. هذه الطائفة كلها باغية تنسجم مع عمار تقتله الفئة الباغية. حديث النبي يقول عمار تقتله الفئة وليس الشخص، الفئة الباغية. القرآن يقول فإن بغت إحداهما، إحدى الطائفتين. أيضا استخدم لفظ الفئة المجموعة الجماعة. سادسا: إذن الخطاب النبوي تقتله الفئة الباغية قد توجه إلى الفئة المجموعة الفرقة الطائفة، وعلى رأسها قائدها معاوية، رافع رايات البغي ورايات الطغيان ورايات الضلالة، الداعي إلى النار بنص حديث النبي: ويدعونه إلى النار. سابعا: إضافة لذلك فإنه بالرغم من أن قاتل عمار شخص واحد، فإن الوحي النبوي والنبوءة النبوية تتحدث عن الجماعة والمجموع يدعوهم ويدعونه. عمار شخص واحد يدعوهم، ذكر عمار، وهم يدعونه مجموع، هو يدعوهم وهم يدعونه، إضافة للفئة الفرقة الطائفة تقتله الفئة. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: عمار تقتله الفئة الباغية. عمار يدعوهم إلى الله ويدعونه إلى النار. ثامنا: أي أن معاوية وفئته الباغية، أي أن معاوية وفئته الباغية هم الذين قتلوا عمارا رضي الله عنه، وأن معاوية وفتنته وفئته الباغية هم الذين كانوا قد دعوا عمارا رضي الله عنه إلى الضلالة والنار ويدعونه إلى النار، وأن معاوية وفئته الباغية هم الذين دعوا ويدعون أتباعهم الموالين لهم إلى الضلالة والنار ويدعونه إلى النار. ولهذا حذرنا من البداية، قلنا كشخص معاوية كسياسي، كشخصية سياسية، كملك، كخليفة، من باقي الخلفاء، من عامة الناس، بغض النظر عن المستوى الديني، هذا بحث آخر، هذا حديث آخر له منجزات يجب أن ينصف، يجب أن نحكم ضمائرنا ونتحدث بلا سباب وبلا شتيمة وبلا تكفير. أما على مستوى الديني لا يؤخذ قدوة ولا رمز إسلامي ولا صحابي مقدس كما ينظر لأبي بكر وعمر رضي الله عنهما. هذا الشيء لا يجوز، لا ينظر ولا يصح أن يقارن أو يقرن معاوية بن أبي سفيان مع أبي بكر وعمر رضي الله عنهما. ونحذر الشيعي من أن يخلط أبا بكر وعمر رضي الله عنهما مع معاوية بن أبي سفيان. هذا شيء وهذا شيء، لا تخلطوا الأوراق. هذا توجهه واتجاهه ملك وسلطة وزعامة سياسية وتوريث، وهذا توجه هؤلاء أهل الدين، لا توريث ولا على الأبناء وتوريث الأموال والملك للأبناء وللأقارب، وهذا لم يكن في سيرتهم. قضوا حياتهم في الزهد مع ما كانوا يتمتعون به من
سعة سلطان وسعة ملك ومساحات واسعة من الأرض كانت تحت أيديهم، لكنهم وخاصة الخليفة عمر رضي الله عنه مات فقيرا لا يملك هذه الثروات. وهذا على العكس من معاوية، وعلى العكس مما نشهده اليوم من مراجع دين شيعية عبارة عن إمبراطوريات إمبراطوريات مالية يشبهون بها معاوية، يتشبهون بنهج معاوية. ترى الصدر، أبناء الصدر، أبناء الحكيم، أبناء السيستاني، أبناء الخوئي، كلهم عبارة عن خامنئي، عبارة عن إمبراطوريات مالية، عبارة عن تكنيز للأموال تشبها بمعاوية بن أبي سفيان. أما أبو بكر وعمر رضي الله عنهما فحياتهم عبارة كانت عن زهد وعدم توريث بالنحو العام والإجمال العام. وأن معاوية وفئته الباغية هم الذين دعوا ويدعون أتباعهم الموالين لهم إلى الضلالة والنار ويدعونه إلى النار كما في حديث النبي. وأن معاوية وفئته الباغية هم الذين دعوا ويدعون السلفية والسنة إلى الضلال والنار ويدعونه إلى النار. تاسعا، ومن هنا تكون عقيدة الولاء والبراء واضحة وجلية. فأما أن تكون في فسطاط الحق فسطاط علي عليه السلام الداعي إلى الهدى والجنة، أو تكون في فسطاط الباطل والنفاق فسطاط معاوية الباغي الداعي إلى الضلالة والنار والسعير بنص حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم. هذا الكلام للمرجع المهندس الصرخ الحسني، وهو موقفنا عبرنا عنه.